كل المهرجانات اللي متعارف عليها للشهداء تبدي فقرة القرآن الكريم، قراءة سورة الفاتحة، قراءة النشيد الوطني، فقرة كلمة، فقرة الشعراء، فقرة خدمة الحسين. لكن هذا المهرجان ما راح نبتدئ لا برادود ولا بشاعر. عندنا فقرة أدعوكم جدا للإنصات إلها، وأتمنى من عندكم اللي مشتاق لصوت أياد، إن شاء الله أياد موجود، والمفاجأة أنه راح يكون على هذه المنصة أياد موجود. بس أتمنى هدوءكم وإنصاتكم وراح تسمعون أياد. أدعوكم للاستماع إلى الشهيد الشاعر أياد سلمان الحساني والحبيب علي حالوب. أتمنى إنصاتكم لهم. شد الوقت وياي، شد الوقت وياي، شفت المآسي ضيم الله كله اندار فوق على راسي. كل ما اقول تهون يعني، كل ما اقول تهون، بس قل لي شتهون، شيب وطلع للنوم بخصوص العيون. اقول ما بيها حظ يا ناس، دنيانا غبرة قامت تصعد الشين وتعلق قدره. الله يعني لو ضاقت يا رب الكون، ضاقت يا رب الكون كلش تراها، دنيا حيل وياي ما ادري ايش بلاها، دنيا وصفت لهدان تنطي هديها وللشهم والمعروف الصموديها. والحمزه ماشي الناس مو عن مصالح، كل من نخالف ضيق قدام طايح. ايش قد طحت للزينين اياد، ايش قد طحت للزينين، ما حد وفالي وانا ادرى ظل وحيد وابكي على حالي. اقول يا ماشي للصحبان، يا ماشي للصحبان، انا على المتون كل النسا وراح ما غزر شلون. يعني لو تجاب ذب على الروح واشلع جلدها، كي رافق الصحبان موش على قدها. مو طبع اخون الزاد ولا فكرت يوم، يا هالصلك جاليش من ربع مجنون. شكرا اياد، شكرا علي حالوب، حيوهم بالصلاة على محمد وآل محمد.